هذا في واحد مرة سب على البدو يقول يا بدو والله لو تميل الموازين في صفكم ما تدركون الزعامة، الله خلقكم الغنم والبعارين وترعوها لما تقوم القيامة. فردينا عليه أقول يا راكب من فوق 2002 للي يسب البدو وصل الجامة، رعى البقر وش فهمك بالقوانين مثل الذي يمشي بعتمة وعسامة. البدو ارفع من كلام السفيهين يكفيهم انهم منبع للشهامة. بدو الجزيرة على الفضاء هم السلاطين وسلطان على المريخ واضع قدامه. يلي تسب البدو وحلت بالطين لو تختفي ما ضقت منهم سلامة. رأيتك سودة معلقة بالميادين تمسي وتصبح في جبينك علامة. لعطيك هرج نوسخ من غسيل الجرابين لما تظهر يا شبيه النعامة. شبعان كبس ومغوياتك شواطين رعى الغنم يا وبش وش وعلامة. نسيت فعل البدو في ماضي سنين يوم ادخل يا شين عاقد عسامة. البدو لهم فيك سن القوانين دمك الفاسد يظهروه بحجامة. أكيد جدك من صانعين السكاكين عمر الفشك ما طف مقدم حزامة. على الانترنت بتكتب الزين والشين عيب على اللي ما يقدر كلامه. لو تجلبك على السوق ما جبت قرشين ما هي بنفخ منك مقبل عمامة. دمك ثقيل وما تشيل الشرايين ولو متندي نحرقك بيقمامة. يوم المعارك مشعله بين صفين اللي بمثلك عندهن بالبجامة. البدو بالسيوف قصوا شرايين ولا انت خاسي ما بتذبح حمامه. من سمع نضحك قال حرر فلسطين. مشكور يا البرشام زال الزعامة. سلام عليكم.